الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. حينما ينتهي هذا الشهر المبارك ونختم به من العبادات فإن الله قد فرض علينا شعيرة عظيمة طيبة، وهي زكاة الفطر. هذه العبادة التي نخرج فيها كما قال عليه الصلاة والسلام في سنن أبي داود، قال هي طهرة للصائم من الرفث واللغو وإطعام للفقير، ففيها من الفوائد ما الله بها عليم. فأنت تغني هذا الفقير أن لا يكون في هذا اليوم المبارك يوم العيد أن يكون قد ذهب وقته في البحث عن السؤال، فأنت تغنيه عن الطعام فتطعمه بهذا القوت الذي تقدمه لله جل وعلا. ولاحظوا أيها الأحبة أنها كذلك طهر للصائم من الرفث واللغو، فهي تقوم مقام سجود السهو حينما يخطئ بها المصلي فتكفر بذلك. لهذا أيها الأحبة الكرام، هذه الزكاة إذا أخرجتها في ذلك اليوم وهي قبل إقامة صلاة العيد وهي السنة، وقد قال الله تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قال عمر بن العزيز: أي تزكى يوم عيد الفطر ثم صلى لصلاة العيد. فهذه الزكاة والأحبة هي طهرة للصائم وإطعام للفقير، وهي كذلك عبادة نتقرب بها إلى الله جل وعلا، ونختم بها هذا الشهر المبارك بهذه الخاتمة الطيبة وهي هذه العبادة. وهي أيضا قد أوجبها الله جل وعلا على عباده الصالحين، وعلى الذكر والأنثى والحر والعبد، دلالة ذلك أنها من العبادات العظيمة التي لا يستغنى عنها. نسأل الله أن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين، والحمد لله رب العالمين.